سوق المواشي اليوم أعزائي الكرام في سوق النعجة والخروف والكبش. النعجة راها رخيصة والكبش غالي. أعزائي الكرام، هكما راكم تشوفوا، مثلا هذه القروالة اللي راكم تشوفوها فيها نعاج ولد. هذا النعاج الولد راهم عاطين 6,850,000. فيها خرفان ذكور ونثي مخلطين كما راكم تشوفوا فيها. النعجة باينة على الصوف نتاعها، باينة بلي العام ناقص. أعزائي الكرام، هاد الكباش راهم تباعوا، هذا الكباش زوج راهم تباعوا. نزيدو نمشو شوية معاكم القدام ونشوفوا. شوف النعجة، الله تشف تشف، في ذا العام راها تشف. هذا النعاج راهم في 3,600,000 كما راكم تشوفوا أعزائي الكرام. هذا النعاج راهم في 3,600,000. هذا الكبش هذا نصدوا لهذا الكبش. هذا الكبش اللي راه كبير، راه جامل فمو، معناها راه سداس، عاطين فيه 9 ملايين، 9 ملايين. كبش ضخم، الصوفة نتاعو حرشة ما شاء الله، يليق في حل أكثر من العياد، تقدر تعيد به، لكن الله يبارك الله يبارك. هذا السوق النعيجات صوف موبر، باين بلي العام ما كانش. هذو راهم في 11,500,000. النعجه اللي من هنا صادرون عندها خروف، وهذه اللي راه صادرها عندها خروفه. نعاج في زوج راهم كيما راكم تشوفوا فيهم اعزائي الكرام. الموالة راهم داهشين، العام شين، ربي يجيب الخير ان شاء الله للخلايق. نشوفوا معاكم هذا النعاج تباعوا، هذو تباعوا. هذا انا نشوفوا تراش معاكم. هذون راهم في 3,050,000، مش 500,000، 3,050,000 برك. نعيجات كما راكم تشوفوا فيهم. هذاك خروف صاد الهون. ايا نعقبوا معاكم الهذو اللي راهم في القروالة، نشوفوهم معاكم. ايا قال لك ما صد ليه ما تصورناش، معليش. ايا نعقبوا. شوف المعيزات، والله قا دهش دهش دهش. العام باين باللي ما كانش. اللهم ارزقنا، اللهم انزل علينا الغيث النافع ولا تجعلنا من القانطين. نشوفوا هذا الخرفان، هذا العلالش راهم فيه 4,600,000، ما شاء الله الله يبارك. هذا العلوش، خاصة هذا العلوش اللي منا، الله يبارك، زين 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 زين، الله يبارك، نتاع عيد، الله يبارك. ما حبيناش نعاودوا نفس الصوت، حبينا نديروا صوت بصوتنا احنا ونعلقوا على هذا المقطع. اعزائي الكرام، نمروا معاكم. وين نروحوا؟ نجو هنايا. لحبوا راهم كاينين اللي ما يحبوناش نصوروا، كاينين اللي ما يحبوش التصوير، يقول لك ما تصوروش. عندنا نشوفوا هذا الموال ثرانشا وجيبنا ذا الكبش، قال لنا خطوني، هانا خطيناه. نمروا معكم. أبا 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 أبا. هذا هو يسأل، طايح عليه الرية ذاك الخروف. مليح مليح مليح. رانا نجولوا بكم في السوق الداخل. شوفوا البيع موش حار، البيع يا جماعة موش حار. هذو راهم في 4,700,000. هذا النعجة راكم شايفينها والد، هذه في 4,700,000. نمروا معاكم نشوفوا هذا النعاج. هذا النعاج الله يبارك تاع موس، نتاع وليمة، يا عرس يا قرح يا فرح يا قرح. هذا اللقو راه الخرفات هذه راهم في 2,600,000، وهذا النعاج الولد راهم في 6,500,000. أعزائي الكرام، هذا الخرفان الذكور راهم في 4,050,000. هذا السوق غالي، السوق اللي فات اللي قبل كنا نتكلموا عليه. ايه الله يبارك الله يبارك. كاين اسوام، قال لك هذا وقال لك راه القلم طاحت. هذه الخروفات فيهم ذكر راهم ب2,600,000. هذو راهم في 4,670,000، خرفان ذكور قاعدين ذكور كما راكم تشوفين. ندعو إن شاء الله ربي ينزل علينا الغيث المبارك النافع ولا يجعلنا من القانطين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ربي ونتوب إليك. لا تنسوا الاشتراك في القناة والتفاعل مع الفيديو بالإعجاب تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه.